اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو وانتم بكامل الصحة ان شاء الله. هانتوما البنات كما كتشوفوا شاركت معكم اليوم الفطور ديالنا. مهم اللي قسم الله حطيناه. الكيكه كانت عندي البنات في المجمد، كنت جبتها معايا من تيزنيت. الكيكه ديال القهوة اللي دائما كنشاركها معكم بيضة وحده، حيت البنات راه كتجي فنه فنه وكتعجبهم بزاف بزاف. هي بالقهوة والشكلاط الحارة، عرفتي كيفاش كتجي البنات؟ كيجي واحد المذاق فيها خطير. شاركتها معكم عده مرات كثيرة. فهاد النهار البنات هو اخر فطور لينا في هاد النهار، في هاد الدار ان شاء الله. العطلة بدات تسالي، يعني الفيديوهات اللي صورت معكم بداو يساليو. هاد النهار البنات غتشوفوا درت غير اتاي، ما درتش القهوة. كي قلت لكم في الفيديو اللي قبل ما عجبتنيش القهوة في الكاسرونه، جاتني لا علاقة. فصافي قلت غنفطر هنايا وغندير المونتاج لواحد الفيديو وغنجمع الدار وغنخرجوا ان شاء الله باش نمشي نشرب الكاس ديال القهوة في القهوة. منها انا غنشرب الكاس ديال القهوة، منها نحط لكم عاوتاني واحد الفيديو باش ما نغبرش عليكم. كما كنقول لكم دائما راني كنحاول انني ما نغبرش عليكم واخا ما عنديش ال connexion، فراه كنحاول نكون معكم دائما حاضره ناظره. فنتمنى البنات تشجعوني باللايكات ديالكم، فما كاينش تفاعل وما كاينش تشجيع، فنتمنى البنات ما تبخلوش عليا باش حتى انا ما نفشلش عاوتاني ونتراجع. الله يرحم لكم الوالدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صباح الخير البنات، كيف دايرين؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو نتوما بكامل الصحة ان شاء الله، نتوما وعائلتكم ومعزتكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، نهار جديد، بديتو معكم اختي هذا النهار من البحر. الله يا ربي الله، كنا وشي اكبر خوافه ما عنديش، اعزكم الله، مع الكلاب كنخاف منهم من واحد الدرجة توقع عندي الفوبيا ديالهم من صغري. ملي تبعني واحد درت به المشور كامل، الناس ديال تيزنيت غيعرفوا المشور، درنا انا وياه المشور كامل. من ديك الساعة ما بقيتش حاملهم، كنخاف منهم. كنت صغيرة، يلاه يكون عندي 5 سنين 6 سنين، باقي عاقلة عليه. هانتوما شوفوا كويس ديال القهوة ما شربتوش في الدار، اشتغلت حتى لهنايا باش نشربو. ما عرفتش كيبان لكم ولا لا، كيبان لي هادشي شوية مظلم، كيبان لي هادشي مظلم، ما عرفت واش عينيا ولا انا نقصت الضوء ديال التليفون وقيله. صافي غنشرب كويس ديال القهوة، غنجلس شوية نحط لكم واحد الفيديو درت ليه المونتاج باش نحطو لكم اليوم في العشية. البارح نقصت لكم النهار، ما حطيتش لكم حيت ما كانش عندي ال connexion، فداكشي علاش جات القهوة. والله العظيم انا جيت على قبل اول حاجة نحط لكم الفيديو، ثاني حاجة باش انني نشرب القهوة ندير عقلي. بغيت نوريكم واحد كي درت تما السقف ولكن ما باينش، ما عرفتش باين لكم ولا لا. المهم هذا النهار غيكون زوين ان شاء الله، يكون مختلف. غنديكم معايا واحد البلاصة غنمشي ليها ان شاء الله، فما تزابيوش الفيديوهات البنات، بقاو معايا. ها انتم البنات، المهم بدلنا حويجاتنا بالزربه. لبست هاد العباية هكا، لبستها مع الزيف القويته شوية القهوة والبيج. ما بغيتش نلبسها مع البيج حيت ديما البيج كنلبسو في كلشي كتبان بحال الا deux pièces، ولكن هي غير بياسه وحده وفنه فنه. المهم خفيفة حتى الحال سخون، فهي اللي قدرت نلبسها. هادشي فاش كنفكر تيركو محت الطوموبيل ولا تيقمي ولا تيسير. خفت يكون البرد عاوتاني تما حيتاش غادي نحضر البحر عاوتاني العشية كيتقلب الجو، فغنمشي نهز التيركو ديالي واقيلا والجاكيطه ديال ايمن حيتاش مرض ليا بالليل. المهم شوفوا البنات كيفاش كتجي فنه فنه و simple فيها غير هنايا بهاد القهوي وهاد شوية في اليدين صافي. يلا ديروا لي ال like البنات الا مازال ما درتوش لي ال like، انا نرجع معكم ونشدوا الطريق ان شاء الله. وحده. ايوا البنات بلا ما تضحكوا لي على السبرديله والعبايه، فاختكم ما كتعرفش تسوق بالصنداله، فاختي قلت اللهم نلبس السبادري ديالي ونهني راسي. يا اما كنسوق بشي صبيبيط هكا يا اما بالسبادري. الصنداله كنسوق بها الا كانت المسافة قليله كنسوق بها. ايوا اختي ما نغامرش بولاد الناس، راه معايا خوتي، معايا ولد خالتي ومعايا ولدي، فما نغامرش بهم اختي، نديهم سالمين غانمين ونرجعهم سالمين غانمين. فاللهم نلبس السبادري ديالي ونهني راسي صافي. كما شفتوا لبست غير العباية والسبادري وشدينا الطريق، بسم الله توكلنا على الله. المهم البنات غنمشيو ان شاء الله، ما قلتش لكم فين غنمشيو. كاين واحد المهرجان في الدوار ديال هكا، الدوار ديالنا كاع الدوار ديالنا يا اختي، شكون كيسالوا لي؟ ما كيسالوا لي حتى واحد. المهم كل واحد عندي فيه عرق. هادشي اللي كاين، كل بلاصة عندي فيها عرق اختي. هاد الدوار كنت كندوز فيه الاعياد فاش كنت صغيره، حتى تزوجت عاد ما بقيتش كندوز فيه الاعياد. كنت كندوز فيه الاعياد والصيف والعطل، كلشي اختي. ايوا كي قلت لكم كل بلاصة عندي فيها عرق، ما عندكم ما زعما تناقشوا معايا. صافي راه وصلنا الحمد لله. ما عرفتش المسافة ما بين اكلو وهاد الدوار تقريبا شي 10 كيلومتر ولا 15، ما عرفتش بالضبط، المهم بحال هكا. صافي وصلنا الحمد لله. ها انتم يا اختي الراية ديالنا ديال المغرب من الدخلة ديال الدوار. المهم البنات، هذا الملتقى ديال تيغريس لوفيش، هذه الدورة ديالو السابعه. الحمد لله داز واعر، داز زوين، داز بالنشاط، داز الحمد لله ما فيه لا صداع لا والو. الحمد لله داز فن فن فن. داكشي ما نقولش لكم، واخا نصور لكم الا ما كنتوش حاضرين فاكيد ما غاديش تشوفوا داكشي بالتفاصيل. انا استغليت الفرصة وكاع الناس شفتهم وضحكت مع البنات وفوجت مع صحاباتي. يعني ما تشوفناش شحال هادي، ما تشوفناش بنات الدوار، بنات الجيران، بنات العائله. فاستغليت الفرصة البنات، والصراحة ما صورتش لكم بزاف، غير شوية شويه، وخصوصا كنجلس مع العيالات ديال العائلة كيهضروا وانا ما يمكنش لي نبقى نقول لهم سكتوا سكتوا سكتوا، غنبقى نقول لهم سكتوا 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 غيجريو عليا من حداهم. فداكشي علاش حاولت ما امكن اني ناخذ لكم لقطات لقطات، وشي لقطات حيدت لهم الصوت حيتاش كان الصوت ديالهم مسموع كانوا كيهضروا، واللقطات اللي ما مسموعش فيهم الصوت ديالهم فغنخليهم لكم البنات باش تعيشوا معايا هاد الاجواء. وفين ما مشيت لقيت شي غرس ما يمكنش ما نصورو، انا كنتسطع على شي حاجة سميتها الغرس. عرفتي ما كرهتش تكون عندي الجرده، والله ما كرهت. هذا الحلم ديالي انه تكون عندي الجرده ان شاء الله، علاش لا، كلشي قريب عند سيدي ربي. ايوا ها نتوما البنات كما شفتوا كاينه التبوريضه في العشيه، هذا هو البرنامج ديال العشية فيه التبوريضه. فكاع الناس ديال الدوار نزلنا من الدوار على رجلينا، اللي بغى ينزل بالطوموبيل كينزل بالطوموبيل حتى لتما، اللي بغى ينزل برجليه كينزل برجليه. كنهبطوا برجلينا اختي حتى للبلاصه فاش غتكون التبوريضه. هنايا البنات طرات ليا واحد الحادثة، فما كانش كيصحابني كنصور، ولكن لقيت راسي صورت فاش جيت ندير المونتاج، كنت غير غنعاودها لكم. هنا البنات كانت واحد السيدة مورايا كانت كتصور وما كانتش شافتهم بلي واحد جاي حتى لحداها، كان غي بجغها وغيدوز عليها، وانا من خوفي عليها جبدتها لعندي. وانا فاش جبدتها ما شفتش ولدي مورايا وتقلبت ليا رجليا، وعاتي واحد الالم خطير، وديك الرجل فايت ليا تفدعت فيها. فما نقولش لكم وحق الله الا غير صبرت وبقيت مكابرة زعما ندوز هاد الاجواء وصافي. اما عاتي الحر ديال ديك الرجل، وخصوصا كي قلت لكم ديك الرجل فايت ليا تفدعت فيها. فالمهم تقريبا نفس الحر، واخا ماشي بالضبط ولكن نفس الحر. المهم رجعت سايقه البنات بزز مني، حيت حتى واحد من خوتي الصغار ما عندهمش ال permis، باقي اصلا صغار. فوالله العظيم الا رجعت سايقه بزز مني وصافي. راني البنات غنشارك معكم اللقطات اللي قدرت اليوم كي قلت لكم، حيت انا اليوم ما نقدرش نبات، باقي شاده الدار، يعني باقي كاريه في اغلو، فما يمكنش لي نخلص الليلة غير هكاك. فغندوز معكم غير هاد العشية، يعني غنشارك معكم غير هاد العشية اللي دوزت هنايا. وغدا غنشارك معكم السهرة يا اختي، السهرة الختامية اللي كانت فنه فنه فنه. ما تزابيش الفيديوهات ديالي وانا متاكدة غتعجبكم. غنشارك معكم بزاف ديال الحوايج، بزاف بزاف اللي غيعجبوكم. فنتمنى تشجعوني البنات باللايكات. وصلتي هنا يا اختي وما درتيش ليا ال like، فنتمنى ديري ليا ال like. عرفتي راه صراحة ما كانتش نبات، حيتاش كاينين شحال الحوايج ما شفتهمش وما حضرتش ليهم، ولكن قلت ماشي مشكل حتى لغدا ان شاء الله، حيتاش انا اصلا دايرة مع السيدة عاوتاني غدا غنخرج عاوتاني كي يعني كما. معروف وكالعادة قبل 12، فكان خاصني نجمع حويجاتي، خاصني نجمع الدار، خاصني نقاد كلشي اموري باش انا غدا في الصباح نكون مرتاحه. يعني غدا في الصباح عاد غنجي ان شاء الله لهنايا وغنشارك ثاني معكم واحد الفيديو خطير. عرفتي الفيديو الجاي انا متشوقة ليه، زوين زوين، فيه واحد الحاجة اللي كتعجبني، فداك الشيء قلت لكم ما تزابيوش الفيديوهات ديالي البنات. صافي، المهم بقينا مقابلين هكا تبوريده غير تقريبا واحد ساعة هكاك. قولوا لي البنات شكون اللي بحالي اللي كتخاف من هذا الشيء؟ ولكن عرفتي لي اول مرة في حياتي زعمت والله الا تحديت راسي وجيت مقابلهم، اول مرة في حياتي. صافي البنات، المهم رجعنا، دخلت هو الاول للدار، توضيت صليت ومشيت كنجري اختي للقهوة، كنجري برجل وحده الرجل الاخرى. عرفتي عطاتني الصداع بالليل، ولكن الحمد لله صبحت، يعني غد لي صبحت الحمد لله ما قصحتنيش باقي بزاف بزاف. صافي مشينا للقهوة اختي، ما كان فيا ما يدير العشاء، ديتهم القهوة قلت لهم يلاه نشربوا الحريره. صافي شدينا غير هكا الحريره كي قلت لكم، شربناها الحمد لله، دوزنا نهار زوين. نتمنى حتى نتوما تكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينة، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. نتلاقاكم في فيديو جديد ان شاء الله. شكرا لكم على حسن المتابعة، شكرا لكم على التعاليق ديالكم، شكرا لكم على الحب ديالكم، شكرا لكم على الدعوات ديالكم. تهلاو ليا في راسكم، تصبحوا على الف خير.